وصفة اليوم أطيب همبرجر دجاج نسويه بالبيت، سهل وسريع وطيب وضامنين مكوناته لأن انتم مسويه بيدكم، ومقاديره بالتفصيل أسفل الفيديو. عندي تقريبا كيلو صدر دجاج، وضفت له ثوم مهروس، الكمية حسب الرغبة، وضفت ليه. راح أثرمه كلش زين مثل ما تشوفون. بعدين راح أضيف عليه خاشوقة كاتشب والبهارات اتركها لكم أسفل الفيديو، ونص كوب من البقسم، وراح نعجنها كلش زين مثل ما تشوفون، تصير العجينة متماسكة وتتشكل عندكم بسهولة. عندي قالب مال همبرجر، خليت عليه نايلون واخذت قطعة من عجين الهمبرجر وراح نسويه مثل ما تشوفون. تقدرون تسووه طبعا بدون قالب وممكن تشكلوه بيدكم. طاوة على النار خليت بيها شوية زيت وراح اخلي الهمبرجر من ياخذ لون نقلبه على الجهة الثانية. وهسه نروح نسوي اللفة مالتنا. صمون كهربائي عليه شوية كاتشب ومايونيز او اي صلصة تحبوها، شرائح طماطة، والهمبرجراية عليها شريحة جبن، وعندي بصل وفطر حامستهم، اترك لكم طريقة اسفل الفيديو، وخس. جربوها ان شاء الله تعجبكم وبالعافية.